سايبين اماناتهم عنده. هم مين دول؟ اصحابه. طبيعي ان اصحابه يسيبوا اماناتهم عنده، لكن مش طبيعي ابدا ان اعدائه اللي يسيبوا اماناتهم عنده صلى الله عليه وسلم. يخرج سيدنا النبي من مكة للمدينة مهاجر بعيد عن اهله وعن ارضه وعن بلده اللي بيحبها بسبب الكفار والاعداء دول، لكن كل ده ما يغيرش ابدا من موقف النبي صلى الله عليه وسلم ولا من مبدأه. يؤمر علي بن ابي طالب يفضل في مكة لحد ما يرجع لهم اماناتهم وفلوسهم اللي هو عارف كويس جدا صلى الله عليه وسلم ان هم هيعادوه بالفلوس دي وهيحاربوه بالفلوس دي هو واصحابه اكتر واكتر. لكنه صلى الله عليه وسلم رجل لا تغيره المبادئ، راجل ثابت على موقفه مهما حصل. انا عمري ما شفت ولا هشوف راجل عنده هذا الثبات في المواقف. تفسروا بايه الموقف ده؟ انه يرجع لهم كل حاجه بالرغم من العداوه الشديده اللي بتزيد يوم عن يوم. اكيد محدش شاف راجل بهذه الاخلاق. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.